يلا الاثنين اللي هيجي يمثل الاثنين اللي معايا هيطلعوا يمثلوا وانا شيرين شيرين انت بتمثلي شيرين يلا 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 هتعرفي ان شاء الله 3 2 1 قدامكم دقيقتين ايه ده ايه ده سوري سوري لا هي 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 ايه ده ادي مرنيطه لا طايه سورتيت لا تربوش خلصت الوقت ايه ده بجد؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انا مش عارفه ايه ده يعني ايه ده؟ مبشره؟ كبريت برافو مروحه هو تن تن انا مش عامل معاهم والله انا معاهم كده اللي بعدها مش عارفه حنفيه الوقت انتهى راح الوقت ايه ده ايه ده بخش على دي خلاص انا يا عيني ايه ده بجد محسومه لا لا تلو صعبه صعبه عليا اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه واتشت ما تخليش حاجة تفوتك.